النهاردة فيديو جريء وفيه كشف أسرار كتيرة. يلا بينا. واحد من أكثر الوجوه إثارة وغموض في العالم، أسامة محمد عوض بن لادن، اتولد في الرياض سنة 1957 لأسرة غنية، واللي كانت على علاقة قوية بآل سعود. لكن ما كانش يعرف إنه هيدخل في حرب مباشرة مع الغرب، وإنه هيكون المطلوب الأول لأقوى قوى في العالم. اتربى في أسرة محافظة، وورث عن أبوه ثروة كبيرة مكنته من لعب دور بارز في طرد القوات المحتلة من أرض الأفغان. أسس هناك جبهة للمجاهدين العرب اللي سميت بعدين بتنظيم القاعدة، ساعدته أنظمة عربية ضد السوفييت، ووصفوه كثير من السعوديين بأسامة البطل. ولكن موقفش لحد كده، ده كمان أشعل الحرب على اليهود والصليبيين. القصة وما فيها ابتدت من زمان قوي لما السوفييت احتلوا أرض الأفغان. ساعتها الدول المعارضة كانوا رافضين سيطرة الاتحاد السوفيتي على أرض الأفغان، والدول المعارضة دي زي السعودية وأمريكا وباكستان وغيرها من الدول، وكانوا بينادوا للجهاد ليها، وده كان لأغراض سياسية. وساعتها كان في رؤساء دول كتير كانوا بيفكوا المسجونين عندهم في السجون ويبعتوهم لأفغانستان للجهاد، وده بغرض ان هم يخلصوا منهم. أسامة بن لادن شاف ان في ظلم بيقع على الأبرياء الموجودين هناك، وقرر يسافر عشان يشوف معسكرات الأفغان، ومن هنا ابتدت القصة. أسامة بن لادن فعلا هزم الاتحاد السوفيتي وانتصر، وهنا بقى بطل شعبي ومصدر فخر لكل مسلم عربي. والكلام ده كان سنة 1989، والرئيس العراقي صدام حسين اتكلم عليه وقتها لما اتسأل عنه في اللقاء، وده اللي كان قاله. And he does or does not agree that Osama bin Laden is now the champion of the Arab streets. هل توافقون أم لا بأن أسامة بن لادن هو الآن بطل الشارع العربي؟ أنت كيف ترى؟ وأنا أفرح، ولكن على طريق المبادئ التي يؤمن بها العرب. عن أي مبادئ يؤمن العرب عندما يظهر 1000 بطل بمعنى مخلص لأمته ومخلص لمبادئ هذه الأمة، ولا يسعى إلى مصلحة ذاتية، نحن نفرح بها مثل ما تفرحون في أمريكا لو كثر أبطال السلام عندكم. الأساس لدينا هو أن نرفع الظلم عن أمتنا وعن شعبنا العراقي كجزء من أمتنا. أنتم تلاحظون كيف يقتل الفلسطينيون في أرضهم، تهدم منازلهم، تدمر ممتلكاتهم، ولا أحد يحاول أن يحل لهم عنهم القيد الموضوع في معاصمهم. فإذا كنتم في أمريكا تعتبرون أسامة بن لادن بطل، فنحن لا نغار منه. وإذا كان لا نغار منه. وإذا كانت الأمة العربية على وفق سؤالكم تعتبره بطل، كذلك لا نغار منه. لحد كده القصة ما انتهتش. أمريكا كان ليها مخططات سرية وخفية، وإنها عايزة تسيطر على كل البلاد اللي فيها بترول. بعد رجوع بن لادن للسعودية اتمنع من السفر والجهاد، ولما حصل حرب العراق اللي احتلت الكويت وغزتها، وده كان في 1990، العراق هددت المملكة. ساعتها عرض بن لادن خدماته، لكن الملك فهد ساعتها استنجد بقوات أمريكية وما التفتلوش. هنا انكسر قدسية جزيرة العرب. سافر بن لادن بصعوبة ورجع لأفغانستان، وبعدها حصلت شوية حاجات كده اضطر ان هو يسيب أفغانستان، وكان من أهم الأسباب سقوط طالبان. وسافر السودان يا معلم، وبعدين طالبان ترجع تمسك الحكم وتبعت له ويرجع. هنا بدأت عملية المؤامرة. كان أي تفجير أو أي حدث إرهابي بيحصل كانوا بيلفقوه لبن لادن بدون أي دليل، وده لأنه الوحيد اللي كشف مخططات أمريكا، وإنه الوحيد اللي شايف إن لازم القوات الأمريكية تخرج من جزيرة العرب عشان قدسية الجزيرة. فضلوا يرموا الاتهامات دي لحد ما حصل تفجيرات برجين التجارة.
was that? Sounded like a plane crash. Hey, Beth. What is that? Somebody hit the World Trade Center or the... It's a trade Yes, the center. World Trade Center. Yeah. This just in, you were looking at we have a breaking obviously news very story to tell you disturbing about. live shot there. That is the World Trade Center, and we have unconfirmed reports this morning that a plane has crashed. As we come on now, we have serious news of a major, very tragic event for you right now. Incredible. وبعدها بساعات طلعوا قالوا ان دي اكيد عمايل بن لادن. اسامه بن لادن طلع وقال التصريح اللي هتشوفوه دلوقتي. في أول تصريح لأسامة بن لادن بعد وقوع انفجارات 11 سبتمبر أعلن أنه لم يشترك في تلك الهجمات، وقال بالنص: أؤكد أنني لم أقم بهذا العمل الذي يبدو أن أصحابه قاموا به بدوافع ذاتية، أما أنا فأعيش في أفغانستان، فقد بايعت أمير المؤمنين على السمع والطاعة وهو لا يأذن بالقيام بهذه الأعمال من داخل أفغانستان. انتهى تصريح بن لادن الأول، وفي غمار تلك الأحداث كان هناك يقين عربي أن أسامة بن لادن لا يمتلك تلك القدرة التنظيمية لاختراق أكبر قوة في العالم وتدمير مراكز هامة بها، ورغم ذلك استطاعت الولايات المتحدة أن تحول أسامة بن لادن إلى رمز للشر أمام كل من يحاول فهم مصدر تلك الجرائم المرعبة. والسؤال الذي يطرح نفسه: هل حقا أسامة بن لادن وتنظيم القاعدة هم المسؤولين عن أحداث 11 سبتمبر؟ أحب أن أؤكد على حقيقة الصراع بيننا وبين أمريكا، وهو في غاية الأهمية والخطورة ليس للمسلمين فقط بل للعالم أجمع. فما تتهم به أمريكا هذه الفئة المهاجرة المجاهدة في سبيل الله لا يقوم عليه دليل، وإنما هو البغي والظلم والعدوان. فتاريخ المجاهدين العرب بفضل الله سبحانه وتعالى واضح بين أبيض ناصع، فقد خرج هؤلاء منذ 20 سنة عندما ظهر الإرهاب المذموم الحقيقي على أيدي الاتحاد السوفيتي ضد هؤلاء الأطفال وضد الأبرياء في أفغانستان. فالذين خرجوا لنصرة المستضعفين لا يعقل اليوم أن يذهبوا لقتل الأبرياء كما يزعم الزاعمون. وطبعا حصل ان في امريكان كتير قالوا ان ده مدبر ومستحيل تكون عمايل بن لادن، مستحيل ناس جايه من عيشه الكهوف تقدر تعمل كل ده ولوحدها، وده بجانب المهاره ومن غير اي غلطه. واسمع بنفسك ادله الشيخ ذاكر نايك وانت هتفهم الادله. Question from non-Muslim brother on the slip is Christopher Lobo asks, how can you prove that 9/11 was an inside job? Brother Lobo has asked that how can I prove 9/11 was an inside job? I've got the proofs, I can repeat the proof, it has been proven by other people. Just a few days back, there was an article that came in the newspaper that 75 professors of US, they say, they believe that 9/11 was an inside job. And in the article, it was mentioned, it came in Times of India, I think on the 7th of September, it says that 75 professors and scientists belonging to different universities from different parts of US, they believe that 9/11 was inside job. And they say that there were some politicians in White House who have engineered the destruction of the Twin Towers. And they say the main reason was so that they could attack and they could have control of the oil-rich country. Open secret, I told you. One of the professors by the name of Steve Jones, he says that we do not believe that 19 hijackers and a few men in the cave in Afghanistan could have done such a professional job alone. They could not have done it. We don't believe. And by God, we are going to come to the truth and we are going to expose. We don't believe in the theory of the government. They don't believe in the theory of the government. And he further goes on to say that we as being professors and scientists, we know that the steel beam of the Twin Towers, they couldn't have melted at the temperature at which the jet fuel was there. And there were systematic bomb explosions which caused this to come down. Otherwise it cannot come down. There are many tapes, there are many books written against it. I happened to watch many of them. I even happened to watch the video recording of this Professor Steve Jones. And yesterday's paper, we get another news. 3 days later, Professor Steve Jones sent on a paid leave. There are many tapes. If you happen to watch one of the tapes by the name of Loose Change, 9/11, it was done by a young American of 21 years old. He makes a 1-hour documentary. There are many are there. This 9/11 documentary, it has collected clips from the various, of CNN, of Fox Channel, all the news clipping, he took interviews, etc. and made a 1-hour documentary. And then he says that people who saw
the airplane, they said it cannot be a passenger carrier. It looked like a military plane. It didn't have any windows. And when he shows the shooting, when it comes close to the tower, there's another firing done from the wings, which hits the twin tower before the plane. Then further he goes on to prove, he says that he had statements of the management, the construction company, which had constructed the twin towers. They said, it's impossible. The twin tower made to withstand storm, to withstand tornado. This plane cannot knock it down. And it cannot come down because the fuel burns at 1000 degrees temperature. This, even for 2000 degrees temperature, for hours, nothing will happen to it. 10 days later, he changes the statement and said, no, it's possible. Jet fuel can cause damage to the beams. مر السنين لحد ما نيجي في 2011 لحد ما في ناس من باكستان بلغوا القوات الامريكيه بمكان تواجد بن لادن وقتلوه، ويا ريتهم قتلوه دفنوه، لا ده قتلوه ورموه في البحر لسمكه القرش. قررنا أن ندفن بقاياه في البحر لأننا أردنا أن نتأكد من قدرتنا على التعامل مع الأمر بشكل ملائم. ليه ما سلمتوش جثته ورميتوها في البحر؟ ده كان الجواب. لم نكن نريد لبن لادن أن يصبح شهيدا، لذا كان رميه في البحر فكرة ذكية، وقد فعلنا هذا لأننا لم نرد أن يكون له مقبرة فيصبح شهيدا أكبر من الحياة. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك المحتوى ما تنساش تضغط لايك. أشوفكم الفيديو الجاي. سلام.